شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. يقول الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. هذا هو المقصد الأعظم والحكمة من مشروعية الصيام، لعلكم تتقون. أولا، من هم هؤلاء المتقين؟ من هم أولئك الذين وصفوا بهذه الصفة العظيمة؟ أوجزها لك فيما ذكره الله جل وعلا في سورة آل عمران: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين، والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. علمت يا عبد الله أن التقوى ليست هي العصمة. ليس معنى التقوى هي أن تكون معصوما، كلا. التقوى هي ما يقوم في قلبك من الرغبة في الاستجابة لأمر الله سبحانه، الاستجابة لأمر الله فيما بينك وبين الناس، لأن هذا أمر يغيب عن كثير من الناس. يظن أن التقوى هي الصلاة والخشية والتوبة والإنابة والخشوع والخضوع، وهذه من معاني التقوى، ولكن أيضا الإحسان إلى الناس وعلاقتك مع الناس إنها من التقوى، وقد ابتدأ الله بها. والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس جعلها من أعظم صفات المتقين. أما كيف تحقق التقوى من خلال الصيام؟ ألست تشرب الماء في نهارك وليلك، فإذا أتى رمضان فإنك وأنت ترى الماء ونفسك تشتهي هذا الماء فلا تمد إلى الماء يدك، لأنك تعلم أنك صائم، وأن الصائم يمتنع عن هذا الماء الذي قد كان له مباحا في غير حال الصيام. وهكذا ألست كما في الحديث: إذا سابك أحد أو قاتلك وأنت صائم تقول إني صائم أو إني امرؤ صائم، فتكف نفسك. وهكذا تستطيع من خلال صيامك ل30 يوما وانتظامك بأوقات الصيام وامتثالك للبعد عن المفطرات، تستطيع أن تحقق هذه الدربة وهذه العادة الطيبة في القدرة على ضبط نفسك والابتعاد عن كل ما حرمه الله. أسأل الله أن يرزقنا وإياكم التقوى. هي التقوى فلاح المرء دوما، طريق للدعاء المستجاب، فخير لباسه تقواه ربا، به يجتاز أهوال الصعاب، ومن عاش الحياة بغير تقوى فقد خسر الإياب مع الذهاب. أسأل الله أن يرزقنا وإياكم التقوى، والحمد لله رب العالمين.